Ils ont répondu à l'appel des supporters, ils ont accompagné les supporters pour exiger le départ de Hannachi. Mais une fois Hannachi يروح, soit disant un opérateur économique, un investisseur, هما ما يحكموش. صدمي ما وفاش بالوعد هذا. حكم جيسكا وكان حكم جيسكا. La première des choses qu'il devait faire, parce que nous, la nomination تاعو il est illégal. C'est un président illégal. أنا نتحمل المسؤولية تاعي. Il n'est pas légal. Il est président d'un directoire. Il n'est ni actionnaire, ni membre du conseil d'administration. Il nous a promis les Italiens حمو. Il nous a promis les Italiens طلع كاع منطقة القبائل. واليوم نقول لكم هذه ليستوار تاع لي زيطاليان سي دو لارناك. أنا بروبريتير تاع شبيبة القبائل نعطي لي دوكيمون سكري نعطيهم لي زيطاليان باش يشوفوهم. لا جيسكا سيدي ناس قبايلي لا جيسكا تشافوا ناس اللي هوجيلون ورتسنو زور صراحن فهمتني. دونك اليوم يقول لك جمال مناد a refusé la Giscard. Jamal Menad n'a pas refusé la Giscard. C'est Hani Sadmi qui l'a refusé. Il a chargé Karim Doudan de le contacter. Ou Karim Doudan, il était parmi les rares voix qui voulaient imposer Jamal Menad. Mais Sadmi, depuis le début, حب يجيبنا جون إفشي. Avec tous les respects que je dois à جون إفشي la personne. Oui. 70 سنة سي محمد دار الشيخوخة جيسكا هذه ولا داير نديروا الشيخوخة هنايا ولا كيفاش. سي كراف حمو سي كراف. اون بليس درك لي زيطاليان ما جاوش. Il doit présenter les excuses للجمهور شعبية القبائل. On peut plus continuer dans le mensonge. وانايا تقول لي لي زيطاليان انا جي في مون انكيت سقسيت المسؤولين. اي سوسيتي اترونجير باش تجي تنفيستي هنايا. Elle doit justifier l'effort. Une société étrangère va investir dans un football en faillite. 50 milliards. 50 millions. 50 millions d'euros, ça fait 1000 milliards في المارشي نوار. 1000 milliards, c'est le budget d'une wilaya. Arrêtons de faire de la surenchère. أنا نقول لك اليوم نورمالمون حكم شبيبة القبائل ما يديسيديش وحده. باسكو اليوم نقولها جاب غير صحابه. جاب طرمول، جاب يدي رياحي. جاب متر مريم. Il n'a pas fait appel aux autres. C'est pas normal. حنا كنا ندينونسيو لا جيستيون unilatérale autoritaire. Mais dans le staff, il y a les enfants de la GSK. Il y a la nomination de Hamlaoui, Djoudar. Bon, ça peut être une bonne chose. Mais أنا نهضرك على l'administratif parce que اليوم هذاك جيسكا ما يقدروش يبريباريو ان ديبلاسمون ليكستيريور. ما كاش دراهم. يا با دارجون. فهمتني. دونك اوجوردي انا ما فهمتش انا حميد صدمي دار لا جيسكا بلونساج. دار لا جيسكا باطل باش نفهموا. داها باطل الى برومي لي زيطاليان. قلت له اليوم لي زيطاليان غدوا لي اسبانيون ومن بعد لي غريك. لا مصطفى هو انا شوف هو au moins il a eu le courage. سي با une question de courage. وحتى لي زيطاليان دار معاهم مورينيو. دار معاهم à deux reprises. محمد هاد لي زيطاليان هادو نعطيكم معلومه. هاد لي زيطاليان هادو صافي 2 ans ils ont négocié مع حناشي. حناشي لي زاتوريتي ديسكرو. قال لهم هادو سي دي زيسكرو. 2 ans après نعاودوا نطيحوا في لي مان زيرور. راني نقول لك درك هادو تعطي لهم لي دوكيمون تاع لا جيسكا لاكت بروبريتي تاع ان تيران سونتر فيل اللي كوت 70 مليار. دونك ولا هاد لي زيطاليان جاو ياك باسكو هذو سي مافيا. لا اله الا الله محمد رسول. جاو باش اليوم انسيدون دبلوماتيك مع لا تونيزي مع الايطالي. اسمع جاو باش يديو التيران هذا ويروحوا يبنيو ان اوتيل ومن بعد 49 في 51. هذه نيمبورت كي يديرها. انا باش نكون منصف انا جيتي بارمي ان جروب ياك دو سيبورتور حبينا نديروا حاجه. On était porteur d'une initiative. On avait un projet. Un projet extraordinaire. اليوم ما خلاوناش قال لك يا ودي صادمي كاين لي زيطاليان. On a abandonné notre projet pour permettre à صادمي يحكم. Mais اليوم c'est une grande déception. Et arrêtons de mentir aux supporters de la GISCA. معليش صادمي عنده كان جرم اللي جوله 1 mois.
خلوا له الوقت. انت البارح السمانه اللي فاتت كنت تقول لنا ما تهضروش على الزتي. عنده الشهر ماشي عنده الشهر عنده الشهر وصافي عنده شهر. انت ما فهمتش انت والله ما فهمت. لا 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 واش هو يقول مصطفى؟ لا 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 شو شوي كونسيستون. راه تفضل. انا راني معليش تقولوا ما تهضروش على صدمي الزتي. خليني صدمي عنده امون. انا راني نقول لك صدمي وكان ماشي لي ايطاليان ما يديش جيسكا وي باسكو لا جيسكا il fallait comprendre les choses باللي احنا قلنا باللي غير ان انفستيسيون يقدر يحكم جيسكا فهمتني. ومن بعد صدمي بور بروندر لا جيسكا الى برومي بلي ايطاليان هذو اكزاكتومون فهمتني. سي بور سا قلت لك ذهب لونساج الى بري لا جيسكا كريدي ذهب الكريدي فهمتني. فينالمون اليوم يا ريان دو تو الشعب كاع شو كان منطق. انا جو لو كريتيك با سي لا مانيير كيفاش جا لا جيسكا باش نتفاهموا. معليش مصطفى نسمعوا راي مناصر تاع السلام عليكم حمو الله يجيب لك باختصار الله يجيب لك شفا خويا حمو الموفي. بارك الله فيك خويا مصطفى انا لا تقارضتك ورك الحق بصح امك في الحساب ممكن ديو صاد من هي نكزم راه غادرو غادا داسق الخدمه ممكن يخدم غوري راس المال كيف غورنا راس المال يوان الطليانيين غنيلات ثويين غنيلات وذينا كني قلاني سبروميا نغدا دناس ولاد بغانا راه داسن لا تراجون سطاديين جديد هذا خدمان هذا شكش من ذري من كنقل جيب هكا لا خضران كني لاجياس كان غيا ما نقي ما كان سوسم لاجياس كاين ناس كسوايض هتلعب هكذا بوفاريك ناوضري غير وكذا تلعب. لا معليش بوفاريك سي ان كرون كلوب اتونسيون لا حاشا ولله اتونسيون الوداد سي ان كرون كلوب حاشا ولله معليش سمحوا لنا على الكلمه هذه تاع بوفاريك ومنا هذه باسكو بليزيور فوا يقولوا لنا هاي الكلمه هذه يقولوها لنا رايحين نروحوا هكذا الدوزيام ديفيزيون رانا رايحين مصطفى رانا رايحين خمل لك فريد كان اللي تخدمه خمل وتحب سناره وشونا كيرنا ذفير اقلنا غا كيدك هو ثيمو من الزمره هو ثيمو من الزمره. شكرا اشوف لا الحاجه اول العروش ثيكا اثنكسب شون تقارن لا تقارن البوليتيك العروش. اي شكرا اذا نروحوا شكرا نروحوا المناصر. انت معنا اخ نسيم اخ يوسف تيفور المرحوم يوسف تيفور اللي توفى في يوم 9 اكتوبر هكذا. كيفاش مات؟ السلام عليكم. السلام ورحمه الله. خويا ربي يجيب لك الشفاء بارك الله فيك يعطيك الصحه على الضيافه. المهم خويا يوسف الله يرحمه توفى يوم 9 اكتوبر 2017 بعد موت يما الله يرحمها بشهر 12 اكتوبر هكذا. هو مات على لابريسيو تاع يما صافيك ماتت وكان شغل دار في قلبه بزاف هاك فاهم. وهو مسكين مات المهم شغل حبس قلبه ربي يرحمه ان شاء الله يكون من اهل الجنه. ونذكر انه كان جانا هنايا جانا هنا وهو مشاهد وفي لهذا استوديو فوت وكان وعد باللي يولي ربي يرحمه. اي والله كان وعد باه يولي قال صاحبه نولي معاك خطره جايه مي بصح ما كتبش معليش المكتوب القضاء والقدر والحمد لله. المهم كيما يقولوا ربي يرحمه وان شاء الله يكون من اهل الجنه هو ويما. واخر ايدين نزيد نكملوها لك في الفيسبوك تبقى كن من تكون فاليوم تمشي وغدا مدفون. ربي يرحمه. اخر ايدي في الفيسبوك. المهم ربي يرحمه ان شاء الله يكون من اهل الجنه هو ويما الله يرحمه. يعطيكم الصحه على الضيافه بارك الله فيكم. صح ربي يرحمه. كلمه برك قبل ما نكملوا على اتحاد العاصمه نسينا اتحاد العاصمه اللي رايحين اون با بارلي ان بو دو لوسما كي فا ديسبوتي لو ماتش رetour de demi-finale de la Ligue des Champions. Vous avez vu l'équipe du USMA, ça sera votre prochain adversaire. Qu'en pensez-vous? Le prochain, c'est la GSK. Enfin, après, non, là c'est un match en retard, bien sûr. Non, vous deviez jouer contre l'USMA. Tout le monde attend que le derby. Et tout le monde attend ce derby. Que pensez-vous de cette équipe? Non, c'est une bonne équipe. Elle a de bonnes. كان يعني شويه كان تشاؤم عندي ثقه فيهم. عندي ثقه فيهم لان رايحين يلعبوا ضد فريق كبير. سورتو في ملعب مليح. ملعب مليح. المدرب تاع اللي اسمه بول هذاك كان قال بلي في الماتش هالي التيران جينا ليكيب تاعو سيبري. هما ils ont répondu à l'appel des supporters, ils ont accompagné les supporters pour exiger le départ de Hnachi. Mais une fois Hnachi يروح soit disant يحكمها un opérateur économique un investisseur هما ما يحكموش. صدمي
ما وفاش بالوعد هذا. حكم جيسكا وكان حكم جيسكا لا بروميير دي شوز كي دوفي فير باسكو نولي لا نوميناسيون تاعو اللي إليغال. سي ان بريزيدون إليغال. انا نتحمل المسؤوليه تاعي ني با ليغال. إلي بريزيدون دان ديريكتوار. إني ني اكسيونير ني ممبر دو كونسيل دادمينستراسيون. Il nous a promis les Italiens حمو. Il nous a promis les Italiens طلع كاع منطقه القبائل. واليوم نقول لكم هذه